بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ثم الصلاه والسلام على خاتم الانبياء والمرسلين نبينا وقدوتنا وحبيبنا محمد الصادق الامين صلى الله عليه وآله وصحبه اجمعين الله تعالى حمد وثناء الله تعالى نعم تعالى فرشمشة. الله رب العالمين بشديد الشكر لله سبحانه وتعالى على اسلام مسيكفر ايمان مسيكفر الله سبحانه وتعالى على غير دعم الدين نعمة الاسلام الله شكرا مغفرا الله تعالى آخری خاتم الانبياء المرسلين والله ذو الشيخ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال <سؤال> ابراهيم <سؤال> انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تبرر الله مؤمن بين ينبنى أهل الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حياكم الله أهلا وسهلا ومرحبا بكم مساء الخير أيها أجيو أزلنا تعلم مجيد أه. <تصحيح>

ইসলাম আল্লাহ তাআলা যখন আমাদের মুনাফিকদের বাসল কবুলত্ব নিবাস করলো শিরিকত দূরে এই দুনিয়ার জীবনে টানিয়া বিদায় করলো আল্লাহ তাআলা বিকুন তৌফিক করলো অন্তরাম আইয়ান তারিফ মুনাফিক তারিফ কি কি জানি তো মুনাফিক তারিফ ইদেশিয়াতুন নাহিয়ে إظهار الإسلام والخير وإبطال الكفر والشر نعوذ بالله كيف خرق خمسة يعني إظهار الإسلام والخير إظهار ظاهر الخير منت وقت من شر الإسلام الخام الإسلام الخير إسلام الإسلام نور إيه يكون غفي غفي وإبطال الكفر والشر سنة بدره رسنا بدره إبطال إبطال, إبطال.

وعلى ذلك خطري لي أن الله تعالى بقول الله سبحانه وتعالى قرآن مجيء التنبيه إن المنافقين هم الفاسقون منافق الطول فاسق فاسق الأرطاء فاسق المعاني يوم الخارجون من الشرع كذا شريط التنخال للذبور بعد كل شريط المخالف عن مقرم بوده اترى وَجَعْلُ الله المنافقين شرا من الكافرين الله رب العزة لبا احكم الحاكمين ارحم الراحمين لبا يبوت ربا ربا كون زاني دي, بأ دي, دي كيفون هي منافق قرره منافق قرره شرا من الكافرين كافر الطلبان بشي خرب دي الله تعالى يعني القرآن شريف ما يزنا دي بيان بني. إن المنافقين في سعيه ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار صحيح كافر نوخ مشرك نوخ زبا منافق منافق إيه؟ ان الا منافق الاكير مذبو اذا إيه تكنا اخره المجد جهنم والموت أيوه والعياذ بالله وقال تعالى

نوعان منافق دمك الاول فوي لبك الاعتقادي أه؟ عقيده من النجي منافق نعوذ بالله عقيده من النجم منافق وهو النفاق الاكبر الى رخوالة ده نفاق اكبر نفاق عقيدة الذي ذلك يظهر لصاحبه الاسلام ويبتل الكفر يتوتو بعثو منشر إسلام الكفر. إيه؟ كفر من شر الإسلام أن الأمر خيبه الكفر الكفر أن كفر يحصل هو بالله الدين النوع مخرج من الدين أن الدين بالكلية أن الدين يحصل أن الدين يحصل هو الدين يحصل هو لتحقيقنا جهنم ورمورات وقد وصف الله تعالى أهله بصفات الشر كلها إن إلا عقيدة ولا سنة زمانكِ زمالة ترى الله سبحانه وتعالى وصف برده السفات بوشيش تقب عن الله بصفات الشر إن إلا ممنوع بوشيش خرق قرب سفات ديره إيه؟ الله تعالى ترده ذكر بجيد من الكفر كان لكي كفري كفري وعدم الإيمان كفر غريبو إيمان غريبو والاستهزاء بالدين إن لا دين ليذا أه دين ليك غريبو دين لي تشرعي أه دي بو أه دين دين استهزاء والاستهزاء استهزاء بالدين إن دين لي كتر دي غريبو مشتري غريبو بنغل مهيد وفهش ما تشرعي بوشماك ترى، إن لا غريبو دين لي بالدين وأهلي بشدة خدائم ما نشكر دين بيوتة شرادي

مسلمان بيرد بارا على حيوده، لكن أصل ترى دستداري، ترى بدومني، ترى جن جنر دشمنا سه، هي ترى ليده، هي كتارا زوجة ليه لمشاركة لهم في عدابه الإسلام. قلنا.

أرى بشيء إن الله منافق فازد جتم إسلام والإزور إسلام والبول إسلام والقوة دخلوا المسلمين منافق ولا يستطيعون مقاومته في الظاهر وإن يضيرون الدخول فيه لأجل الكيد تري ترى أسلم من مقاولة بنيو إن منافق إسلام طيب من شرب مطر يقول لي أبي من شرب دخان يقول الله ولأجل أن يعيش مع المسلمين عرب مسلمان يقرأ فواتير تاكب الله ويؤمن على دينائهم وأموالهم مسلمان مطر تاكب لي مسلمان يقرأ بوجدهونه مسلمان ترى مسلمان بوزير ترى هو هذا الدواء ترى يؤمنون على دينائهم وأموالهم طيب إسلام المجد مسلمان ইතරার মানদোলন ইතරার জানান্দেসে ইন আল্লাহ তাআলা আমান দিয়ে ইতিহিন লৈবল্লা ইসলাম জাহির হবে ফায়াগুল মুনাফিক আল্লাহ রজিমানি ফিরিশতার রজিমানি আল্লাহ কি তাকদীর কি তাউমানি রাসূলদি বারেদ ইনারুমানানি আখিরাত দিন রজিমানানি কিন্তু মিশা ওয়া ফিল বাতিন منسلخ من ذلك كله إذا حصل ما ينطلق ودوهي ويترطو خانا إسلامنا ناي خانا إيمان ناي مكذب به إذا لا الله سبحانه وتعالى الله يريد بيسا لا يؤمن بالله الله أولا خانا ولا وإن تكلم بكلام أنزله على وإن تكلم بكلام آه وإن الله تكلم بكلام أنزله على بشر جعله رسول الناس يهديهم به وينذرهم بأسهم ويخوفهم بأسه ويخوف الله الله سبحانه وتعالى أن فتاقوه أن القرآن عزيز المجيد تيما نشكر لي إتردتون باسيتك بالله دردتك بالله الله سبحانه وتعالى مشيئ به وقد هتك الله أسترها الله المنافقين وكشف أسرارهم في القرآن الكريم الله سبحانه وتعالى قرآن شريف من يقتضى جمدي ابن إيه أبي بكر خلي اللذة إترارنا إيه آه. الله سبحانه وتعالى يجيبنا إلى آه. الله سبحانه وتعالى ليكون آه. إن الله الله سبحانه وتعالى وجلى عباد أمورهم ليكون منها ومن أهلها على حذر إن الله سبحانه صعب قريب.

كسي ربك مؤمن أربعة كافر أربعة منافق فذكر في المؤمنين أربع آيات كي أبجوا مؤمن الله بلير السلام سدوا آيات كي أبجوا وفي الكفار آيتين كفار الله بلير كارولة دوا آيات وفي المنافقين ثلاثة عشر آية منافق الشام من المنافق المتعلق تروى الله سبحانه وتعالى على سورة البقرة الشهود 2 دوسرة صفحة ما هي دوسرة لكثرتهم ونال بشيء الله وعموم الابتلاء به إدارة فتنة ومصيبة بشيء وشدة فتنة مع الإسلام وأهله فإن وليّة الإسلام بهم شديدة جدا إِنَّهُ نقول الْقَوِيلَ الْمُنْتُ بِشِيءٍ خَشْقَ لأنهم منصورون إليه وإلى مصر أسلم من يتلاب وأنت لدروع المسلمان مسلمان المسلمان مسلمان المرددون مسلمان المستيرجون وهم أعداء حقيقة المجيد مسلمان الإسلام الدشمان كذا يخرجون عداوته في كل قالب يظن الجاهل أنه علم وإصلاح وهو غاية الجهل والإفساد فهم يقولون ترى أه؟ أه خطرات ترى فتنة ترى ما نشكر إيه إلا في خير دخلة لكن الله سبحانه وتعالى لهم المنصة ترى هذا النفاق ستة أنواع إيه نفاق أكبر ده لمن كفر بالصبر يبقى صبر تكذيب الرسول الله رسوله إيمان وانا تكذيب بعد ما جاء به الرسول أه؟

خاده بخاري الله بنا كلام بخاري وشريح من الديات الله نعوذ بالله إن لا فاسد ما نجى قال على خط طيب ما بعد ما جاء الرسول الله النبي بعض أن كسو

الفرح والمسرة بانخفاض دين الرسول يتبشي خشيبو زيادة إسلام بيزدكيه والعياذ بالله الكراهية الانتصار دين الرسول يتغلقوني وان بشي نفسان الله النبي الدين الله الإسلام اسلام الشريط دي اه? إز قانون نخطون زيادة دولة

نفع بزيره نفع كره دارا دار تكيره زيندي فراعوني والله تهيدو دورو ماشي ختم دوري سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.